السلام عليكم خوتي، اليوم راح نحكي على واحد الموضوع كامل راكم تهضروا عليه اللي هو الخروف تاع رومانيا. كاين بزاف فيديوهات راهم يدوروا يقول لك الخروف صغير، الخروف ما علباليش هو، كاين اللي عطاه خروف كيما راه يبان في الفوطو. المهم شوفوا شوية فيديوهات وفي نفس الوقت نحكوا على ال sujet هذا. كما راكم عارفين هذه غير الدفعة الاولى اللي وصلت وتباعت déjà، يعني مازالت دفعات خلاف. يعني الاحجام تاع الخرفان ماشي كيما اللي راكم تشوفوا فيهم، c'est vrai كاين اللي صغار بصح ماشي للدرجة هذه. يعني نشوف في الفيديوهات يدوروا يجيب لك خروف ما باش عمره شهر ولا ما كاملش يقول لك باعوه ب4 ملايين. شوفوا، اول حاجة واحد ما يكذب على روحه، يعني الخروف تاع البلاد مكاش لي كيما هو، كبير عريض خشين، شغل مكاش مقارنة اصلا. وشنو بالنسبة للسعر؟ صح كاينه مقارنة، هما c'est vrai الخرفان هنا ناقص سومتهم، كيما هذا اللي راكم تشوفوا فيه قدامكم. العام اللي فات شحال كان يدير؟ تقريبا 12 مليون، 13 مليون. العام هذا راهو يتباع 8، 9، 10، يعني طاحوا بصح مش لدرجة تاع واحد زوالي يقدر يجيب خروف. لكن المشكل انه كاين اللي يخرجوا اشاعات يقول لك الخرفان تاع برا صغار. شوفوا، هما البنية تاعهم يجيو هكذا قصار، شغل تشوف معاه تحسو باش تحسو شوية جاي قصير، مش كيما تاعنا. ذاك الناس كان فيديو هذا باش تفهموني مليح. واهي بيتي، واهي ماما، واهي عملي سلاح حليبه بعيا تاعها وشابه عندك بعد تاعها كي دايرة وديك الزين وديك الشباب. شوف الفيديو، شغل الخروف ما باليش شغل كنت تشوف معاه تقول هذا مستحيل يفوت 20 كيلو، لكن يفوتو. كيما هذا الخروف اللي راكم تشوفوا فيه قدامكم، هذا الخروف خوتي طيح قريب 70 كيلو، الله يبارك. يعني ب4 ملايين خروف 70 كيلو، كنت عند تاع الموالاه ب10 ملايين ما يطلقولكش. اللي راهو ناسين فكروا هذا الفيديو تاع العام اللي فات، يعني في نفس الوقت هذا شوفوا الخرفان شحال كانوا يتباعوا. قد عطوا هذا الصفة؟ 42. الميزان قداه؟ ما كاينش 11 5 كيلو ما كاينش. هذا نداء موجه للمواله، يا موال خاف ربي فالمواطن البسيط باش يحيي شعيرة من شعائر الله. شوف اخويا. صح كاينه l'affaire في الخرفان هذو اللي جابوهم ومازالوا دفعات ان شاء الله. اللي مازال يحب يتبع الاخبار عليهم يابوني القناة برك، ان شاء الله كاين فيديوهات خلاف في نفس ال sujet. المهم موضوع تاع اليوم، est-ce que الخرفان هذوك كامل صغار؟ الاجابة هي لا لا، باينة لا لا. شوفوا الفيديو اللي راهو قدامكم، كنوريكم شوية خرفان ونعطيكم les prix تاعهم. 8 ونص، 8 ونص. اوزن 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 خويا، انا كي نحط لك السلعة فوق الميزان وانت دبر راسك. هذا شوف، هذا انا نعطيك الميزان تاعو 85 كيلو، نعطيه لك مشمخ 85، 86، 87، 80، 81. حبيبي انا boucher صاحبي، انا من الاخر انا نخزر فيه بالعين، نعطي لك الكيلو بال grammage مسخ خويا. 80 خويا، دير واش حبيت دير في راسك، راه يبيعوا فيه 8 ونص، 200 الكيلو يا صاحبي، 200 الكيلو مسخ. انا نبيع لك في دراهمك. شوف شوف، اسمعني اسمعني، شوف شوف، اطلق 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 على المباشر خويا. خوتي هاهم ليك الكباش تاع رومانيا، ما شاء الله عليك، الله يبارك. مليون، لكن مازال واحد يعني ما يقدرش يجيبو. المهم هذا فيديو خفيف حبيت نحكي لكم فيه ال sujet هذا. ما تنساوش ديروا j'aime، abonner، وان شاء الله كاين محتوى خلاف في الموضوع هذا بعدا، يعني مازال شهر من العيد، ان شاء الله نديرو تغطيه شاملة. وكالعادة ما تنساوش ديروا j'aime وتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله.